أهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض جوانتي بدون أصابع بفيونكة زي ما احنا شايفين. ده شكل الجوانتي. هنشوف مع بعض هنعمله ازاي. الخيط اللي هنستخدمه هو خيط ملون، عبارة عن خيوط ملونة واسمه فاشن. الخيط ده متوفر في بكرات، لكن بالجرام أو بالكيلو. هنستخدم معاه إبرة مقاس 3، ولو ما قدرناش نجيب نفس نوع الخيط ممكن نستخدم أي خيط متوسط السمك ويكون ملون أو خيوط الجنجان. هنبدأ سلسلة البداية 35 غرزة سلسلة، وطول السلسلة دي هيكون طول محيط الإيد زي ما احنا شايفين كده. هنلف السلسلة على الجزء بعد الصوابع علشان هيكون ده الحجم اللي احنا هنعمله للجوانتي أو بداية الجوانتي. واحنا بنحب نبدأ بداية الجوانتي من بعد الصوابع، مش من الجزء التاني أو من البداية التانية، علشان بيكون أسهل في اللبس والاستخدام عن لما يكون هنا، لأن سلسلة البداية بتكون مشدودة فبتبقى مع الاستخدام مش مريحة، فبنحب نبدأ الجوانتي من فوق أكتر. هنبدأ زي ما قلنا سلسلة البداية 35 غرزة، هنظبطها ونبدأ نوصل أول غرزة مع آخر غرزة بغرزة نائمة، ونعمل حلقة علشان نبتدي نشتغل في جسم الجوانتي وتكون كلها عبارة عن لفات دائرية. هنبدأ بغرزة سلسلة، وأول لفة هنعملها بغرز الحشو. هنبتدي نعمل في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة حشو واحدة، وزي ما قلنا أول لفة هتكون بغرز الحشو، لفة كاملة. كل غرزة بنعمل فيها، كل غرزة من غرز السلسلة بنعمل فيها غرزة حشو واحدة. وآخر غرزة حشو، وهنبتدي نقفل اللفة مع سلسلة البداية اللي كانت في أول اللفة. هنقفل بغرزة نائمة أو منزلقة. كده احنا عملنا أول لفة، وزي ما قلنا كانت بغرز الحشو في كل غرزة من غرز السلسلة. طبعا سلسلة البداية كانت 35 غرزة، وقفلناها أول غرزة مع آخر غرزة بغرزة نائمة أو منزلقة، عملناها حلقة، وابتدينا نشتغل في كل غرزة من غرز السلسلة بغرزة حشو. دي كانت أول لفة. هنبدأ نعمل غرزتين سلسلة ارتفاع علشان هنشتغل بغرزة النص عمود، وهنكمل باقي جسم الجوانتي بغرزة النص عمود. هو أول سطر بس اللي اشتغلناه بغرزة الحشو، بعد كده باقي السطور هنشتغل بغرزة النص عمود. وأول جزء اللي هو هيكون من بداية الصوابع لحد بداية صابع الإبهام، الجزء ده هيكون عبارة عن سطور بنفس العدد من غرز النص عمود. وهنعمل في الجزء ده 7 لفات كاملة، وزي ما قلنا هيكونوا كلهم بغرزة النص عمود. زي ما احنا شغالين في كل غرزة بنعمل غرزة نص عمود واحدة، وهيكونوا كلهم زي ما قلنا نفس العدد، كل لفة نفس عدد الغرز. هنعمل 7 لفات كاملة، وطبعا العدد ده هيكون متناسب مع حجم الجزء ده في الإيد من الصوابع، من آخر الصوابع لبداية الجزء بداية صابع الإبهام. فهنكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بندخل في كل غرزة وبنعمل غرزة نص عمود،
هنكمل زي ما قلنا الجزء ده 7 لفات بنفس الطريقة. كده بعد ما عملنا ال7 لفات اللي كنا بنعملهم بغرز النص عمود، وزي ما قلنا كنا بنعملهم نفس عدد الغرز، كل غرزة بنعمل فيها غرزة نص عمود واحدة. هنبدأ دلوقتي، احنا وصلنا لبداية صابع الإبهام، فاحنا محتاجين دلوقتي ان احنا نفتح له مكان في الجوانتي. فهنعمل سلسلة بتلف على الصابع، وهنسيب في الجزء ده غرز مش هنشتغل فيها، هنلف بالسلسلة وهيتكمل جسم الجوانتي حوالين صابع الإبهام. هنعمل السلسلة 14 غرزة، 13 14، وهنعد 7 غرز، 1 2 3 4 5 6 7. عند الغرزة رقم 7 هنبتدي نوصل السلسلة بغرزة نائمة أو منزلقة. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا مكان لصابع الإبهام، عدينا السلسلة تلف حوالين الصابع من بره، بحيث ان بعد كده لفتنا هتكون على اللفات كلها بما فيها السلسلة، هتكون اللفة كاملة بالطريقة دي، هتعدي على السلسلة زي ما قلنا، وهيكون ده المكان المفتوح للصابع. هنبدأ على طول من غير سلاسل ارتفاع، نعمل أول غرزة نص عمود، وهنبتدي نشتغل في الجزء ده في اللفة غرز النص عمود، هنبتدي نشتغلها كلها نفس العدد. هنشتغل في كل غرزة غرزة نص عمود لحد ما نوصل لبداية السلسلة ونبدأ نشتغل عند السلسلة. هنبتدي نكمل اللفة زي ما قلنا لحد ما نوصل لطرف السلسلة، كل غرزة بنعمل فيها غرزة نص عمود. كده عند آخر غرزة هنعملها نص عمود وهنبدأ نشتغل في السلسلة. هنعمل أول لف في السلسلة هتكون غرز حشو، على طول بعد ما عملنا آخر غرزة كان فيها غرزة نص عمود، هنبتدي في أول غرزة من غرز السلسلة نعمل غرز حشو. يبقى احنا بعد ما خلصنا ال7 لفات اللي احنا عملناهم بغرز النص عمود، ولو قلنا من البداية احنا بدأنا ب35 غرزة سلسلة كانت بتمثل محيط الجزء او بداية الايد بعد الصوابع. ابتدينا اول لفة نعملها بغرز الحشو، بعد كده عملنا 7 لفات من غرز النص عمود متناسبة مع طول الجزء ده. ولما وصلنا لبداية الإبهام فاحنا عايزين نعمل له أو نفتح له مكان علشان نعرف نلبس الجوانتي. ابتدينا نعمل سلسلة 14 غرزة، وصلناها عند الغرزة رقم 7، يعني احنا بدأنا نعمل السلسلة عدينا 7 غرز، وعند الغرزة 7 وصلنا السلسلة بجسم الجوانتي تاني بغرزة نائمة أو منزلقة. وبعد ما وصلنا السلسلة ابتدينا نشتغل في الغرز بطريقة عادية بغرز نص عمود لحد ما وصلنا لبداية السلسلة. وطبعا زي ما قلنا ابتدينا نشتغل في غرز النص عمود على طول من غير سلاسل ارتفاع. بعد وصل السلسلة بجسم الجوانتي ابتدينا على طول نشتغل غرز النص عمود ولحد ما وصلنا لبداية السلسلة من الناحية التانية. احنا زي ما قلنا كملنا اللفة بعد وصل السلسلة بغرز نص عمود، وأول ما وصلنا للسلسلة هنبتدي نشتغل فيها في أول لفة في السلسلة هتكون بغرز الحشو. يعني احنا دلوقتي بنكمل لفة كاملة داخل فيها السلسلة، لكن بس هنشتغل في اللفة دي بغرز الحشو علشان يكون بداية الجزء بتاع الصابع شكله مشابه لبداية الجوانتي من فوق. اللفة اللي كان فيها غرز الحشو فوق هيكون فيها في لفة صغيرة هنا بغرز الحشو شبهها. فهنبتدي نكمل لفتنا الكاملة
في السلسلة بغرز الحشو، وهنقفل بغرزة ناعمة اللفة الكاملة بتاعتنا كلها. زي ما احنا شايفين كده ابتدى خلاص بقى عندنا مكان لصابع الإبهام. زي ما قلنا المكان ده عبارة عن 14 غرزة سلسلة ابتدينا نعملهم ووصلناهم بعد ما عدينا 7 غرز عند الغرزة رقم 7، وعملنا اللفة ابتديناها على طول من غير سلاسل ارتفاع. نشتغل في الغرز بطريقة عادية، كل غرزة فيها غرزة نص عمود لحد ما وصلنا لبداية السلسلة من الناحية التانية. ابتدينا نشتغل في السلسلة ونكمل اللفة بغرز الحشو، ودي هتبقى اللفة الوحيدة في السلسلة اللي عملناها عن صابع الإبهام اللي هنشتغل فيها بغرز النص عمود. هنبدأ دلوقتي نعمل خطوة مهمة، هي ان احنا هنعمل تناقصات على 5 سطور. التناقصات دي علشان زي ما احنا شايفين جزء الايد من هنا هيبتدي يصغر، فاحنا محتاجين نقلل في العرض في الجزء ده علشان يبتدي يصغر عند بداية الايد او عند منطقة الرسغ. فهنبتدي بعد ما نعمل غرزتين الارتفاع، اول غرزتين نص عمود هنعملهم تناقص، يبقى كده اول لفة ابتديناها بعد ما عملنا اللفة في السلسلة، او بعد ما وصلنا السلسلة وعملنا لفة كاملة عليها فيها غرز الحشو. اللفة اللي هنبدأها على طول هنبتدي دلوقتي نعمل تناقصات بحيث تظبط معانا حجم الجوانتي على الايد. بعد ما عملنا سلسلتين الارتفاع اول غرزتين نص عمود عملناهم تناقص، هنبتدي نكمل اللفة كاملة. بعد التناقص ده غرز فردية، كل غرزة هنعمل فيها غرزة نص عمود واحدة. هنكمل لحد ما نوصل لبداية السلسلة أو لبداية الجزء بتاع صابع الإبهام. كده وصلنا عند آخر غرزتين قبل ما نبدأ جزء السلسلة أو جزء صابع الإبهام. هنعمل آخر غرزتين برضو تناقص زي ما بدأنا أول غرزتين في اللفة دي تناقص، هنعمل آخر غرزتين تناقص، ودي هتكون اللفة الأولى واللفة الوحيدة اللي هنعمل فيها غرزتين تناقص في قبل صابع الإبهام وبعده. لكن بعد كده هنعمل كمان 4 لفات اللي جايين، لكن هنعمل فيهم تناقص واحد بس في كل لفة، علشان احنا عاوزين التناقص زي ما قلنا يبقى تدريجي وكمان ما يكونش زيادة علشان ما يخليش الجزء ده يمسك قوي على الايد. فاحنا التناقص ده هيكون متناسب مع عدد الغرز اللي احنا زودناها لصابع الإبهام، وكمان هيظبط الجزء ده معانا. وبرضو احنا على حسب المقاس ممكن لو حسينا ان لسه الجوانتي محتاج ان احنا ننقص شوية او نقلل فيه حجمه شوية، فممكن نزود لفة كمان فيها غرز التناقص، او ان احنا اللفة التانية نعمل فيها مرتين تناقص مش مرة واحدة. فيعني الموضوع مش هيكون ثابت قوي، هيكون في تغيير لو حسينا ان الجوانتي حجمه محتاج تغيير، فهيكون الموضوع مرن اكتر، يعني نقدر نقلل نزود فيه عدد الغرز اللي فيها التناقص. هنبتدي بعد ما عملنا غرز التناقص الغرزتين نص عمود اللي مع بعض قبل ما نبدأ جزء الإبهام، هنبتدي نكمل في جزء الإبهام أو جزء الصابع ده برضو بغرز نص عمود لكن فردية. كل غرزة هنعمل فيها غرزة نص عمود واحدة ونكمل اللفة. احنا زي ما قلنا خلاص جزء الصابع ده هيبقى جزء يدخل في لفات الجوانتي، فهتكون لفتنا كاملة بتعدي عليه. هنقفل عند سلسلتين البداية، نقفل
اللفة الكاملة وهنشوف شكل الجوانتي اللي وصلنا ليه دلوقتي. زي ما احنا شايفين ده جزء الصابع خلاص اللي احنا عملناه، ده البداية، وهنبتدي نكمل لفتنا للآخر وهننزل زي ما قلنا بتناقص علشان يبتدي يقلل فيه حجم الجزء الأخير. هنبدأ اللفة اللي بعد كده. زي ما قلنا أول لفة عملناها دي بعد ما عملنا لفة كاملة بعد السلسلة اللي عملناها لصابع الإبهام عملنا لفة كاملة، واللفة اللي بعدها بدأنا فيها نعمل التناقص. وزي ما قلنا دي اللفة اللي هنعمل في بدايتها وفي قبل يعني بعد ما بدأنا الصابع وقبل ما نكمله هنعمل غرزتين تناقص زي ما احنا شايفين قبل هنا في بداية ما بدأنا نشتغل اللفة بعد الصابع، وهنا قبل ما نبتدأ نشتغل فيه أو نكمل فيه اللفة عملنا فيه هنا تناقص وفيه هنا تناقص في اللفة دي. هنبتدي دلوقتي اللفة دي، اللفة اللي هنبدأها هيكون فيها أو زي ما قلنا الأربع لفات اللي جايين هيكون فيهم في كل لفة تناقص واحد بس، وهنعمله في قبل ما نبدأ نكمل الجزء بتاع الصابع. يعني احنا دلوقتي هنبدأ اللفة على طول فردية، كل غرزة هنعمل فيها غرزة نص عمود واحدة لحد ما نوصل قبل ما نبدأ نكمل شغل في جزء الصابع المنفصل ده هنبتدي نعمل التناقص قبل. هنكمل دلوقتي زي ما قلنا بغرز فردية. كده وصلنا للغرزتين قبل ما نبدأ جزء الصابع أو نكمل اللفة حوالين جزء الصابع. هنعمل الغرزتين دول تناقص نقفلهم مع بعض، وده هيكون التناقص الوحيد في اللفة دي. هنرجع بعده نعمل غرز فردية للجزء اللي هيلف على الصابع ويكمل اللفة. هنقفل اللفة بغرزة ناعمة. يبقى زي ما شفنا علشان ما نتلخبطش في جزء التناقص ده، احنا بعد ما عملنا السلسلة وابتدينا بدأنا نلف اللفة كاملة وندخل فيها السلسلة اللي احنا عملناها للصابع. عملنا أول لفة وكان جزء الصابع ده كان عبارة عن غرز حشو، لكن باقي اللفة من البداية لحد ما وصلنا لجزء السلسلة كان بغرز النص عمود. بعد كده بعد ما عملنا أول لفة مع السلسلة اللي خرجناها للصابع، وزي ما قلنا أول لفة عند السلسلة دي كانت بغرز الحشو، ابتدينا خلاص هنعمل لفات كاملة من غرز النص عمود. لكن بعد ابتدينا اللفة دي بغرزتين قفلناهم مع بعض وعملناهم تناقص، ولما جينا وصلنا لبداية الجزء بتاع السلسلة اللي هنشتغل ونكمل بيه اللفة قبل ما نبدأه عملنا برضو تناقص. كملنا اللفة للآخر وابتدينا اللفة اللي بعدها من غير تناقص. كانت اللفة اللي فاتت هي اللفة اللي فيها تناقص في الجزء ده قبل ما نبدأ السلسلة أو بعد السلسلة أو في بداية اللفة، وقبل ما نبدأ نكمل اللفة على جزء الصابع. ده المكانين دول زي ما احنا شايفين قبل الصابع وبعده هما اللي كان فيهم تزايد في أول تناقص في أول لفة ابتدينا نعمل فيها تناقص. اللفة اللي بعد كده دي اللفة التانية اللي هيكون فيها تناقص، وكمان هنعمل لفات 3 لفات تانيين فيهم تناقص. مفيش تناقص في بداية اللفة، لكن عملنا التناقص في الجزء جوه أو قبل ما نبدأ نكمل اللفة على
جزء الصابع. هنبتدي نكمل زي ما قلنا ال3 لفات بنفس الطريقة. بنبدأ بطريقة عادية ونشتغل بنبدأ بسلسلتين ارتفاع ونشتغل كل غرزة فيها غرزة نص عمود، وهنيجي عند الجزء ده قبل ما نبدأ نكمل اللفة على جزء الصابع نعمل غرزتين مع بعض تناقص. زي ما قلنا هنعمل كمان 3 لفات فيهم تناقص، وبرضو نكرر ان الجزء ده او ان ترتيب التناقص ده مش ثابت قد ما هو متناسب مع حجم الايد. يعني لو احنا حبينا ان احنا نقلل حجم الجوانتي في الجزء ده اكتر فممكن نعمل بدل لفة واحدة فيها 2 تناقص نعمل لفتين علشان نزود عدد التناقص، او 3 و5 لفات ممكن نخليهم 6 فيهم التناقص. ده هيبقى متناسب مع زي ما قلنا حجم الجزء ده وقد ايه هنقلله بحيث انه يتناسب مع نهاية الجوانتي ما يبقاش واسع. كمان برضو لو احنا حسينا ان التناقص ده كمان زيادة او ضيق الجوانتي اكتر برضو ممكن نقلله نخلي 4 لفات بس فيهم تناقص او على حسب الحجم اللي احنا هنوصله. هنبتدي دلوقتي زي ما قلنا دي هتكون اللفة التالتة اللي فيها التناقص، ودي هتكون لفة فيها تناقص واحد بس. احنا زي ما قلنا اول لفة في ال5 هي اللي كان فيها 2 تناقص. هنبتدي نكمل ال3 لفات بنفس الطريقة، كل الغرز فردية فيما عدا غرزتين التناقص اللي هنعملهم قبل ما نبدأ نكمل اللفة على جزء الصابع. كده بعد ما عملنا الجزء اللي بعد ما عملنا الفتحة للصابع، وزي ما قلنا أول لفة هي اللي عملناها وكملنا حوالين الصابع في السلسلة اللي عملناها للصابع بغرز الحشو. بعد كده ابتدينا نعمل 5 لفات فيهم تناقص. أول لفة من ال5 لفات كان في بدايتها وفي قبل بداية السلسلة أو قبل بداية الصابع في 2 تناقص، لكن ال4 لفات بعد كده كان في كل واحدة فيه تناقص وكنا بنعملها في الجزء ده قبل بداية الصابع. زي ما احنا شايفين ابتدى التناقص يخلي الجزء ده يقل معانا في الحجم ويبتدي يظبط مع نهاية كف الإيد. هنبتدي نكمل طول الجوانتي اننا هنعمل كمان 4 لفات بس هيكونوا نفس العدد ما فيهمش تناقص. هنوقف التناقص خلاص بعد ال5 لفات اللي احنا عملناهم، وزي ما قلنا قبل كده التناقص ده هيتناسب مع حجم الايد، نزوده او نقلله على حسب الجزء ده ما هيكون مظبوط معانا او يكون بالضيق اللي احنا عاوزينه. هنكمل 4 لفات كلهم نفس العدد. هنبدأ اللفات الأخيرة زي ما قلنا اللفات ال4 الأخيرة دي هتكون نفس عدد الغرز ما فيهاش تناقص. كل غرزة بنعمل فيها غرزة نص عمود واحدة. وطبعا احنا نقدر نزود عن ال4 لفات لو احنا حابين ان طول الجوانتي يكون اكتر هنعمله بالطول اللي احنا حابين. هنكمل ال4 لفات زي ما قلنا غرز فردية، كل غرزة فيها غرزة نص عمود واحدة، وبعد كده هنكون خلصنا جسم الجوانتي. فهنبدأ بعدها نعمل الفيونكة. كده بعد ما خلصنا جسم الجوانتي وعملنا آخر 4 لفات وزي ما قلنا كانوا بنفس العدد غرز كلها، كل غرزة فيها غرزة نص عمود. هنبدأ دلوقتي نعمل الفيونكة اللي هتكون على الجوانتي. هنستخدم خيط إليز بيبي بيست هنستخدمه في الفيونكة، وبرضو هنستخدم معاه إبرة مقاس 3. هنبدأ سلسلة البداية هتكون 19 غرزة. كده عملنا 19 غرزة سلسلة. هنسيب أول 3 غرز ونبدأ في الغرزة الرابعة نعمل غرزة عمود بلفة. والفيونكة هتكون عبارة عن نسيج 4 سطور من غرز العمود بلفة، 4 سطور فوق بعض كلهم نفس العدد. زي ما احنا بادئين بنشتغل في غرزة السلسلة، في كل غرزة بنعمل غرزة عمود بلفة واحدة.
كمان هنعمل الثلاث سطور اللي بعد السطر ده برضو بالطريقة العادية، كل غرزة هنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة. وطبعا الغرز اللي احنا اشتغلنا بيها غرزة الحشو او السلسلة او غرزة النص عمود او غرزة العمود بلفة، كل الغرز دي نقدر نشوف شرحها بالتفصيل في فيديوهات الغرز في اساسيات الكروشيه لو احنا حابين توضيح اكتر ليها او شرح اكتر ليها. كده اخر غرزة في السلسلة عملنا فيها اخر غرزة عمود بلفة في السطر ده. هنبتدي السطر الجديد ب3 غرز سلسلة ارتفاع، ونبدأ زي ما قلنا نشتغل بطريقة عادية، في كل غرزة بنعمل غرزة عمود بلفة واحدة. وده السطر التاني، هنعمل كمان سطرين فهيكون نسيج الفيونكة او جسم الفيونكة 4 سطور من غرز العمود بلفة. كده بعد ما خلصنا ال4 سطور من غرز العمود بلفة، وزي ما قلنا بدأنا بسلسلة 19 غرزة، سيبنا أول 3 غرز وابتدينا في الغرزة الرابعة نعمل أول غرزة عمود بلفة، وعملنا السلسلة في كل غرز السلسلة كل غرزة فيها غرزة عمود بلفة واحدة، وعملنا بنفس الطريقة 4 سطور في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة. هنبتدي دلوقتي نعمل الجزء اللي في النص اللي هيقسم الفيونكة لنصين. هنعمل 6 غرز سلسلة، 1 2 3 4 5 6. هنسيب أول 3 غرز ونبدأ في الغرزة الرابعة نعمل غرزة عمود بلفة. هنعمل الغرزة التانية والتالتة، كده عندنا 3 غرز وسلسلة البداية فكده 4. هنبدأ نعمل السطر التاني، في كل غرزة غرزة عمود بلفة، فهنكرر نفس العدد. هنعمل التالت نفس ال4 غرز زي ما احنا شايفين كده، أول سطر التاني التالت. هنعمل كمان سطر من نفس العدد 4 غرز برضو. يبقى احنا بدأنا الجزء ده ب6 غرز سلسلة، سيبنا 3 وابتدينا في الرابعة نعمل غرزة عمود بلفة، والغرزة الخامسة والغرزة رقم 6، فعملنا 4 غرز. كررنا ال4 غرز في 4 سطور. هنبتدي نقفل الجزء ده على الفيونكة، هنعمله حلقة زي ما قلنا بتلف في نص الفيونكة. هنبتدي نوصل أول الجزء ده مع آخره زي ما قلنا علشان يكون حلقة، عن طريق إننا نوصل كل غرزة والغرزة المقابلة ليها بغرزة حشو. كده أول غرزتين وصلناهم، هندخل الإبرة في الغرزتين اللي بعدهم زي ما احنا شايفين كده، الغرزتين اللي بعدهم، ونبتدي نوصلهم بغرزة حشو. الغرزتين رقم 3 نبتدي نوصلهم مع بعض بغرزة حشو، واخر غرزتين هنوصلهم برضو بغرزة حشو. زي ما احنا شايفين كده قفلنا الجزء اللي في النص علشان نكون الفيونكة. وزي ما قلنا الجزء اللي في النص ده كان عبارة عن 4 سطور، كل سطر كان عبارة عن 4 غرز. بدأنا سلسلة البداية 6 غرز، وقفلنا ال4 غرز البداية والنهاية للجزء ده بحيث انه يبقى حلقة. قفلنا كل غرزة مع الغرزة المقابلة ليها بغرزة حشو، وكده عملنا شكل الفيونكة. هنوصل بالخيط والإبرة العاديين الفيونكة في آخر الجوانتي. كده بعد ما ثبتنا الفيونكة بالخيط والإبرة العاديين وعملنا طبعا الإيد التانية بنفس الطريقة، بكده نكون عملنا الجوانتي بتاعنا. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم أي استفسار اكتبوه في الكومنت، وعلشان يوصلكوا كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا، وشكرا.